رح تحكي عن قضية، رح تحكي عن قضية. هي حلب أخطر مدينة وهلا أعيننا حزينة، هدموا أولاد اللئيمة، خربوا الأحجار القديمة، رح نكسر عار جريمة ونبنيها بقوة وعزيمة، رح ترجع سوريا حرة بس بطولات العظيمة، بس بطولات العظيمة. ما بدو احكي القصة وخلصينا، ما بدو ما بدو غني شوي علينا، ما بدو ما بدو احكي القصة وخلصينا، ما بدو ما بدو غني شوي علينا. أبو عبدو شهم ومغوار صرخ بصوته يا أحرار، ما بيرضى أبدا بالعار، هذا جيل الحرية، ما بيرضى أبدا بالعار، هذا جيل الحرية، هذا جيل الحرية. يا حمامي like. ايوه ابن عمي ايوه، يلا يلا جاي. يا بو ايش عبصير بهالبلد؟ ماشي يا ابو عبدو، وراك وراك. ابو عبدو ابو عبدو فنك يلا جنينا، ابو عبدو ام عبدو كل يوم طلوا علينا، ابو عبدو ابو عبدو فنك يلا جنينا، ابو عبدو ام عبدو كل يوم طلوا علينا. نمو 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 نمو. ايه هي حلب. مرحبا، أنا رشد، عمري 10 سنين، من سوريا ومن باطن حلب. بابا كتير حكالي عن أسواق حلب، حضارة حلب وآثار حلب، بس أنا ما شفت شي، ما شفت غير الدمار والركام والقتلى والصواريخ، ما شفت شي. بس أنا متأكدة ومتأكدة إنه في وجه حلو رح يجي لعنا قريبا قريبا، لأنه من رحم الآلام تولد الآمال، ومن تحت الركام والأنقاض نزرع الياسمين. ونحن أحسن شعب هون. أم عبدو؟ الرجال بتحكي بالأول. مرحبا، أنا صبحي، عمري 10 سنين، من سوريا، من مدينة حلب. والدي كان يحكي لي مثل والده إنه كان في حلب، كانوا يقولوا لي في شي اسمه قلعة، مدينة، جامع الكبير، بس أنا ما بتذكر لأنه كان في حلب. كانوا يقولوا حلب أم الفن الأصيل، أم الطرب، أم التراث، بس أنا ما بتذكر. آه يا أم عبدو، أمنيتي أعرف إيش هدول اللي كانوا يحكولنا عنه. كنت فكر، أقعد أفكر كتير إيش هدول، بس ما يطلع معي الجواب. كانوا يقولوا حلب أم المحاشي والكباب، كانوا يقولوا في شي اسمه لحمة بكرز، كباب، مشاوي. بس لا تزعلوا، نحن عايشين بجنة، عايشين أحلى عيشة، لأنه نحن في أرضنا صامدين مثل أشجار الزيتون، معطرين بعطر الليمون. حلب يا أغلى من ضي العيون، حلب يا أمنا الحنون، ما منتركك مهما يكون. ايه والله صدقتي يا أم عبدو. آخ أيام. ايه والله يا أم عبدو عم تحكي مدوزة. نحن بالأمل عايشين أحلى عيشة، بالرغم إنه نحن عايشين في أخطر مدينة في العالم، حلب. حلب. نحن بنظرنا هالمدينة الرائعة اللي خربها هو أجمل من قصور الدنيا وأجمل من قلاع العالم. لك انسى أبو عبدو، انساه. خليني أصب القهوة أحسن شي. يا سلام. تفضل القهوة أبو عبدو. ايه والله يسلم ايديك، اتركيها لحتى تبرد شوي وحبة بيدي. ايه ما أحلى هالجو، صار الجو هادي، البيت فضي. ايه والله طوالي الله يرحمها ماتت، عليها رحمة الله. وبهية كمان راحت على بيت جوزها، الله يستر عليها ويهنيها. آمين يا رب. والله الجو شي بيشرح النفس. اي والله. لك على سيرة النفس يا أم عبدو، ايش بدك تطبخي لنا اليوم؟ والله جعنا. عليش انت مشتهي؟ والله بتعرفي يا أم عبدو، اشتهي لك على أكلة شيش برك. خلص لعيونك وأحلى أكلة شيش برك، بس انت جيب لي اللحمة وسطلين لبن، وبدي بيضة، لا أو أقول لك عندي بحط بيضة مشان ما يفقس اللبن، وعندي معكرونة صدف بحط لك هي بدل الشيش برك. لك اشو معكرونة صدف ما معكرونة صدف، بدي شيش برك على أصوله يلي كانت تساويه أمي الله يرحمها. دخيلك ودخيل أمك، والله مثلي ما حدا بيعرف يعلق على طبخة. شو عم تقولي أم عبدو؟ لك ما قصدي شي يا أبو عبدو، بس عم بقول لحالي إنه أشبه معكرونة بصدف نعمة الله، بعدين ما بتفرق شي عن الشيش برك، يعني بدك ياني أعجب بالطحين تتفشل إيدي، يعني بتسخى فيني أبو عبدو؟ لا ما حزرتي طاول، هي عندك طحين بالمعونة، بتعجنيه وبتزبطيه، وبدي شيش برك ناعم مثل أدنين القطط، مو مثل أدنين اللي ببالي، الله يلعن اللي ببالي. ايوه أحلى أكلة شيش برك، بس أنت جيب الأغراض يلي وصيتك عليهن، وشو كمان؟ ايه صحيح، وما بدي أنسى جيب لي الجوز مشان يصير على أصوله يعني. ايه تكرمي، هلا ببعت لك إياه مع سمع وهذا جيل الحلاق. يلا. ايه مع السلامة أبو عبدو، الله معك، الله يحميك يا رب. إنك أبو عبدو ما تنسى لي دينك كل مرة. الله يكرمك يا رب. الله معك أبو عبدو، الله يحميك. والله لازم أعزم رفقاتي لعندي مشان يجي يساعدوني بالشيش برك. ام زكور، يا ام زكور وينك؟ ام زكور، ام زكور. لك خير، ايش بدك من عبكرة الصبح؟ لك يسعد لي هالصباح، ايش في عندك؟ الله يصبحك بانوار النبي، والله ما بعرف ايش بيطلع لي اليوم. إيه لا تحوي لك شي لقها مشان تساعديني بالشيش برك. ايه هلا بس يمشي ابو زكور بجي لعندك. ايه ماشي، يلا عم بستناكي، وبعتي على الشلة كمان. ايه ماشي، من عيوني. لك تسلموا لي عيونك انا. هاي البستان كله ابيض مشان ما تتوسخ هديك. شو كمان، شو جهزت كل شي. سويت العجينة، شو بدي يجوا اخروا. ها اجوا، يلا يلا. مين مين؟ لك انا اتذكر معي بكري. يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا. شلونك؟ الحمد لله. لك اهلين وسهلين بانتي ام زكور. لك شلونك؟ لك والله منيحة، شلونك انتي؟ منيحة. لك والله اشتقت لك. لك اهلين باعز جار عندي ام بكري. لك يا ميت اهلا وسهلا. اهلين بام عبيد. لك شلون صار وخلاكي جوزك تجي لعندي؟ والله جوزي بس يسمع انه جاي لعندك ما بعرف ايش بيصله، ما بحكي شي، بس لغير شي هي لطيف. مشان تعرفي انه انا الصديقة الكويسة اللي ما في مثلها، مو صديقة السوق. يلا تفضلوا تفضلوا. شو رايكم نقعد بالديوان؟ خلينا نقعد على الدرج حالي، ما احسن ام عبدو؟ ايه والله، يلا تفضلوا. يا ميت اهلا وسهلا. مذكور وين باقي الشلة؟ والله انا خبرتهم بس يمكن هلا على الطريق. خير ان شاء الله. ام عبدو، ايش رايك تجيبي المي والطحين؟ خلينا نبلش قبل ما يجوا الصبايا. لا هلا ما نحط الاكل ونكسر السفرة، بكونوا اجوا بنشتغل كلياتنا سوا. لا روحي والله نحن فطرانين وجايين، بس سوينا فنجان قهوة مشان نقوم نشتغل، بقى بين ما يجوا. طيب الله يرحمك يا نوالي، والله يذكرك بالخير يا بهية. أجل مش عم تساوي عن مناطق النظام عشان كانوا يساعدوني. يلا معلش ام عبدو، يلا بترجع ام عبدو بترجع. ها عم يندق الباب، رح افتح بكونوا اجوا. مين؟ نحن ام عبدو ام علي. ام عبدو يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا. لك اهلين وسهلين بام حمدو. لك شلونك ام علي؟ الحمد لله. شو بوزي؟ الباب. لك شلونكم؟ لك ليش تأخرتوا؟ لك لبين ما دفشت على الشغل طالع روحي، كان بده يضل بالبيت، ناقصني أنا كمان. وأنا كان عندي شوية شغلات خلصتهم وجيت بسرعة. ها؟ هاي الصبايا هون، هاي يا صبايا. هاي أم حمدو، كني امبارحة تفرجتي على فيلم أجنبي؟ وينك يا منظومة ما عم نشوفك؟ اليوم متزنقلة ام حمدو. ايه متزنقلة، يضرب حظي. لك يا جماعة التمسوا لأخيكم 70 عذر. خير ام حمدو، ايش صاير معك؟ لك إلي أكثر من سنة ما شفت أهلي، وكنان هون عن مناطق النظام بيني وبينهم 300 متر، لك شلفي حجر اتصل لعندهم، لك كل ما بقول له لأب حمدو وديني لعند أهلي بقول لي ما بدي أحط لك المبلغ المجؤوم مشان تلف الدنيا وتروحي لعندهم. طب إيش أساوي يعني؟ وكل ما بطلع على السطوح لأنشر الغسيل بشوف بيت أهلي وبحترق قلبي. لك يا أم حمدو طولي بالك، لك كلياتنا بالهوا سوا ومفارقين أحبابنا وأهلنا. اي والله. لك إيش أقول أنا؟ بنتي بهية هنيك عند الظلام وجوزها مفقود صار له سنتين وما عم نعرف أثر لإله، مع إنه طلع خسيس يعني نص شبيح، وما عم تقدر تجي لعنا. قال بيت حماها شو ما بيرضوا أولاد ابنهم يسكنوا عند الإرهابية. هلا نحن إرهابية؟ حسبي الله ونعم الوكيل بس. ولهلا ما عرفتوا وينه يا أم عبدو؟ لك منين يا حسرة، مع إنه أخوته كلياتهم شبيحة وهيك إيدهم طايلة بالنظام. لك يا أخي الداخل مفقود والطالع مولود. دائما عبدو جيبي الأغراض والطحين خلينا نبلش. إيش كاني بدها تسوي شيش برك من هذا الطحين اللي وزعونا إياه بالمعونة؟ إيه والله قلنا بلا ما يدود الطحين بنعمل لنا أكلة شيش برك. والله أنا بعت الطحين من على الباب، ما بدي أعجن ولا بدي أخبز. ليش مو حرام بيعه؟ هاد إغاثة. لو وقفت الشغلة على الطحين ما بنزعل، مو هيك يا صبايا؟ معناتها الحق على الناس اللي عم تبعت لنا اياه. ايه دي قوموا قوموا لتوا نعجن هنيك، مو لتوا نعجن هون. اصبح قوموا غيروا حوايجكم وغسلوا ايديكم لان النظافة من الايمان. اصبح لبين ما انتوا تقوموا تبدلوا انا رايحة اجيب العجينة وباجي لاني مجهزتها. يلا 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 صبايا تفضلوا. والله مجهزة كل شيء. ايه وكنت عم بستناكم كمان. يلا بس على السريع يا صبايا. والله العجينة مختمرة على أصلها. اي والله اختمرت بسرعة. يا بنات ها بدي ششبركات يكونوا هيك مثل أدنين القطط، هيك بحبهم ابن عمي، مو مثل أدنين اللي ما بيتسمى. روح حرشك يا ام عبدو. مش بتجيب لك الكلمة يا عيني. والله هيك القعدة ناشفة. ام حمدو سمعنا هيك شي شغلة من عندك. اي والله ام حمدو. والله يا ام عبدو ماني على الحشيشة، عندك ام بكري صوتها حلو. اي الله انت وهي. اي والله ساعدوا بعض، بس بتساعدني. ايه ايه يلا. يا قلبي دللوك وليش ما رضيت؟ حطوك بالعلالي وليش ما رضيت؟ رضيت البهدلة والعز ما رضيت، ورضيت تنام عبواب الحباب. ايه يا حبيبة حلالي زلالي دايم الدوم طالب وصالي، ومن الشباك ارمي لك حالي، ومن الشباك لارمي لك حالي، ومن الشباك لارمي لك حالي، ومن الشباك لارمي لك حالي. يا عيني من كتر شوقي عليك ما بنام. يا حلو يا مسليني يلي بنار الهجر كويني، املى الهدام يا جميل واسقيني. يا عيني من كتر شوقي عليك ما بنام. السلام عليكم. اهلين عمي ابو كرمو. السلام عليكم. اهلين عمي ابو مروان. استغفر الله. السلام عليكم. كيف عبدو؟ عمي ابو حسين، شلونك؟ لك وين على الغيبة يا زلمة؟ عزمك على أكلة مشاوي لأن الريف الجنوبي تحرر. يا سلام على هالخبرية. لا يا سيدي، أنا اللي عازمك. شو الأكل؟ شيش برك. معناتها صارت فرحتنا فرحتين، بالريف الجنوبي تحرر وبالشيش برك. الله أكبر، خلاص تكرم لعيونك. هلا أحلى أكلة شيش برك. إيه أصبح بمر لعندك المساء ومنروس. السلام عليكم. وعليكم السلام يا السلام. وهي أحلى الريف الجنوبي تحرر، هذا كله بفضل دعائنا يا رب. لبن غنم. ها هذا نفسي على الأكل، أنا اللي نفخت عليه. دخيل ايش نفسكم. قلب نفسك روحي. يلا يلا سمر قومي ام زكور الحقيني بالصحن الثاني. لك العمش ايه اشبن هي صار معهم. يلا يلا والله لازم. لك جاي جاي، لازم اخبي له شوي لابو عبده بالطنجره، كل شي بالك على اسمه. يلا هلا بس كبلهم شوي وبقول لهم ما بقى في غيره احسن شي. والله ام عبدو ما بترجع تسكبي. لا حلفت امانة بسكبلكن. شو مذكور مبحشور اسكبلك ولا؟ عم بعمل ريجيم. مذكور كل هذا عم تعملي ريجيم؟ بس شلون ما بتساوي ريجيم؟ عم بندق الباب يا بنات، يقوم يكون ابو عبده. يلا يلا بهية؟ ايه مو انا بهية بدك. اشرحي اشرحي اشرحي. لك بهية شلون جيتي لحالك من حلب المحتلة؟ آخ يا خالي، صار لي 13 ساعة على الطريق من حمدانية لهون، مو حرام؟ لك بنتي شلون بيت حماك خلوكي تجي لعنا؟ مو على اساس نحن ارهابية وما بخلوا اولاد ابننا نربيهم نحن؟ إيه لأنه ما بتتحملوا مصروفنا، لا إلي ولا لأولادي، كبونا برا يا أمي. اشلحي اشلحي شيلي عن راسك لك بنتي. إيه الحمد لله على السلامة بنتي، بيت الرباكي ما راح وخلاكي. يلا جيتي بوقتك مشان تذوق الشيش برك. يلا مع عبدوس كبيرة. إيه تكرمي تكرمي يا رب. بعدين هلا هلا بكونوا فرطانين. يلا يا صبايا خلونا نغير اغراضنا ونتجسر على بيوتنا. لسه بركي ما شفتكم يا حبيبتي، خلص غير مرة. ايه يي لسه جايات أكثر من ريحات. لكن بنجي أبوي بنجي. ايه يلا قوموا نتيسر. يلا قوموا نتيسر. يلا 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 بخاطرك بهية، بخاطرك بهية. يا امسك بالمعزة فيه. يلا ويسع هلا بجيب لك اياه. صحتين وهنا. يلا يلا خذوا لنا طريق معي ضيف. تفضل. تفضل هلا بدي اطعميك شيش برك بتاكل اصابيعك وراهم. تفضل يلا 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 تفضل تفضل نورت تفضل يلا يلا هلا. شم شم ريحة الشيش برك، شم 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 يلا يلا. لك اهلا حبيباتي، اهلين فطومة، لك شلونكن؟ لك انتو اجاكن اجاكن يا ميت سلامة يا ميت سلامة. تفضلوا تفضلوا تفضل. لا لا تعالوا نشوف شو القصة. اهلين بهية، لك شلونك؟ لك ايمت اجيت؟ شو القصة؟ لك هي قصة طويلة بعدين بحكي لك. هي شنو هاد يلي معاه؟ لك هاد رفيقي عزمته عالشيش برك بمناسبة تحرير الريف الجنوبي. شيش برك؟ عم بقول عن هي ابو عبدو انه ليش ما بنأجل الشيش برك على الربيع، ناكله على الحشيش. شلون يعني؟ ما فهمت عليكي. ناني بساوي لك سندويشات زيت وزعتر مع كاسة شاي، اطيب يا ابو عبدو، اطيب من الشيش برك. يعني كمان ما فهمت عليكي، عربي لي اياها. نعني ما في شيش برك. بح. يا حبيبي، يعني كان شيش برك صار شيش طار. الله يلعنك اللي ببالي. نحن بدنا لك اشو معكرونة صدف ما معكرونة صدف، بدي شيش برك عصوره. لا يلا نعمة الله، بعدين أحسن ما أعجن تفش إيدي. يلا إعادة. شيش طالع مفقود والداخل مولود. يلا بالعكس. دائما عبدو جيبي الأغراض والطحيش خلينا نبلش. والطحيش؟ ايه والله والله. يلا. ايه والله. طبخة طبخة. اوف، الله اكبر على الخبريات. يلا إعادة.